بتاريخ الإسلام نجد أن الجرائم التي ارتكبت بحق أصحاب أهل البيت تلك جرائم فادحة فعلا. فننظر إلى ذلك الصحابي الجليل محمد بن أبي بكر رضوان الله عليك يا محمد، الذي قتل بأبشع قتله، قتله معاوية بن خديش لعنة الله عليه بأمر من عمر بن العاص. قتل ثم حمل على جوف حمار وحرق. لما هذا العداء ضد أصحاب أهل البيت؟ نقول سيدي يا أبا الحسن، جرى ما جرى عليك وعلى أصحابك، ومن ثم على ولدك الحسين وهو يرى ولده علي الأكبر يقتل، ومن ثم ولدك الحسين يقتل بالسيوف بالرماح وغيرها. أخويا كان تريدني أنسى بطل النوح ونيني، اخذ ذكراك من قلبي واخذ صورتك من عيني. أخويا على فقدك أبد ما طاح الحجاب، أبد ما وقع حجاب السيدة زينب. قوموا على فقدك أبد ما طاح الحجاب، إلهي نسألك وندعوك بأحب الخلق إليك محمد يا الله، فرج عنا المؤسسين، اقضي عملهم، ومن أوصانا بالدعاء إلى أرواح المؤمنين والمؤمنات رحم الله من قرأ الفاتحة مع الصلوات.